خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لي شوية طلبات قبل ما نبدأ، لكن قبل الطلبات أنا برحب فيكم وحياكم الله أنتم في هذه القاعة. إن شاء الله عز وجل نلتقي. ما كان يغلب على الظن أن سنأتي بسبب الطيران والحجوزات، ولكن تيسرت الأمور وجينا، ولهذا تأجلت الدورة من أمس إلى اليوم لهذا الغرض. هذه الدورة يا أخوان ليست دورة بكل نقاط الدورات المعروفة، يعني بمعنى أنك لو بتطبق عليها معايير الدورات تلقى أشياء كثيرة لا تنطبق. السبب أن عندك موضوع طويل وعريض وعميق يحتاج إلى تأسيس وإلى قضايا، والمدة المتاحة قليلة بالإضافة إلى العدد، فذولي لحالهم يعتبر دورة تدريبية عدد زايد، فإذا ضفنا لهم ذولي ما صارت دورة، تغلب تميل أكثر إلى طابع أنها ما تكون دورة. هذا واضح يعني أنكم تعرفونه، لأن الدورة لابد نشتغل فيها ونعمل، وصعب لو عملت مجموعة واحدة وقاعد نراجع مع كل مجموعة ماذا أنتجت، نأخذ نشاط واحد وبنقفل عليه اليوم، وبكرة نأخذ نشاط ثاني وينتهي. أنا أريدكم تضعون هذا في أذهانكم عشان لا يحط إنسان في ذهنه صورة مثالية للدورات ويبدأ يأشر هذه صارت، هذه ما صارت، هذه صارت، هذه ما صارت، هذه كويسة، هذه ما كويسة. نحن الآن نتناول زاد الصيادين، تعرفون زاد الصيادين اللي في البحر كلهم علبات، متى يفلون السفرة ويجيبون كل شيء على أصوله إلى وصلوا البر، وصلوا بيوتهم هناك يكون السفرة متكاملة، فهو وجبة استثنائية. ما أقول هذا الكلام إنه ما راح نأخذ شيء مفيد، لا أبدا، بل هو سيكون مفيدا بعد الله تعالى بوجودكم، خله هنا. ولكن أنا اللي أريده أن نضع هذا في الذهن حتى تتعاونون معي. أحبة الكرام، أنا سعيد بكم بوجودكم الآن معي، لكم ستعينوني على إنهاء هذا البرنامج بشكل ملائم وبشكل نافع. البرنامج بطبيعته لأنه موجود داخل فعالية كبيرة، فبطبيعته يحكمها الفعالية الكبيرة، يعني بمعنى في صوت خارجي حيوصلنا، في ناس حتدخل منظمين يوزعون أوراق، يوزعون ماء، بطاقات مثل ما أنتم شايفين. إذا كنت أنا أشرح، وهذا بكم تحطون في أذهانكم، أشرح شرح مركب. يعني شرح مركب، تعرفون كلكم في أيام زواجكم عند كلكم هدولكم الحلاوة ذيك اللي طبقات وفوقها عروسين، تعرفونها ولا أحد فيكم أخذها، ها؟ المهم، فأحيانا تكون الفكرة هي العروسين اللي فوق، وأنا جالس أضع عبارة فوق عبارة وموضوع فوق موضوع، واللي أبغى أقوله لسه ما قلته. فإذا دخل أحد وقطع هذا الموضوع وبدأ يوزع وبدأ يعطي، أنا ما مشكلتي اللي يدخل، مشكلتي اللي يتابعونه، فنصبح زي كاميرات الفيديو، نشوفه وين راح، وين جلس، ما لقى كرسي، ما حصل مكان، ولا يجي يسوي شغله هنا ونقعد. أنا مجرد ما تنصرف في عيونكم عني لما أكون أشرح نقطة زي هذه، لكن لما أكون نقاشات هذا ما في مشكلة، ولما يكون حوار ما في مشكلة، لكن لما أكون أشرح نقطة حساسة ومركبة حط عينك علي وسرح، لا يردك إلا مضيق باب المد. سرح زي ما تبغى تسرح، ما أقدر، هذه مهمتي إني أرجعك، إن قدرت أرجعك فأنا جيد، ما قدرت هذه غلطتي، لكن بس خلي عينك علي عشان أحس إنك معي، بس كل ما في الموضوع. حياك الله يا مرحبا. طيب، هذا واحد من الدستور. السؤال، اسأل ما بدا لك، فلا يوجد سؤال على وجه الأرض لا يستطيع إجابته، لأن عندي إجابتين، يا أعرف يا ما أعرف، والسلام عليكم. بالتالي كلها مجاوبة، اللي نعرف نقول، اللي ما نعرف أقول ما أعرف، خلاص جاوبنا. الشيء الثالث، اسأل أثناء الموضوع، يعني إذا قفلنا الموضوع وانتقلنا لموضوع آخر أو انتهت أو في نهاية اللقاء أي سؤال تسألونه أكون صريح معكم يا أخوان. يكون طاقتي على الجواب والله ضعيفة، وطاقة الناس على الاستيعاب أيضا ضعيفة، فالجواب يكون سلق بيض، يعني جواب اسمه جواب، اسمه بس مجاملة عشان الرجل سأل نجاوب، وإلا الأجوبة اسألها في نفس الفكرة، بس تأكد أني نهيت الفكرة واطرح ايش جوابك. في نقطة أهم من السؤال، ولا واحد منكم ما له تجربة، ولا واحد ما له ممارسة، ولا واحد ما له اطلاع خاص. أظن من الواجب بيننا كأخوة أن الجميع يستمعون لهذه الفائدة اللي عندك، وتراني باخذها منكم ووديها مكان ثاني، فاحتسب، يعني قولها بنية،
لا تنسى النية، لأن إن كان فيها شيء يحفظ سأحفظه، وفي شيء ينقل سأنقله، وقد ينتفع به أناس في بلد لا تعرفهم وتلقى عند الله عز وجل ثوابها وأنت لا تدري. ولذلك ما إذا عندك مداخلة أو شيء شارك فيه. مو أغلب ما سنقوله وجهات نظر، اجتهادات مربين، اجتهادات كتاب، اجتهادات متأملين أو مفسرين أو علماء أو كذا. ما في الأمور فيها نص شرعي نادرة في زي طرحنا اليوم، نادرة. فلذلك ما رأيته ملائم لواقعك وحياتك فاستفد منه، ما رأيته غير ملائم يلائم غيرك فدعه يستمتع به ويستفيد منه ويتأمله. شوفوا يا أخوان، هذا وشو هذا؟ جاوبوا. أي صح، نسينا نضيف حاجة في الدستور، إذا سألت سؤال واضح جاوبوه، كلكم تجاوبون. لو قلت مثلا 1 زائد 1 يساوي، أبغى الجميع يجاوب. أنا ما هدفي السؤال، هدفي باكم تتكلمون، لأن إذا صار إلقاء وراء إلقاء فواحدة من ثنتين، يا تعطي فاصل، يا نشاط، يا قصة، يا يشاركون معك، فالأسهل لكم تشاركوا. هذا إيش؟ شاهي. هذا احنا نسميه لبتون، أي كانت شركته نسميه إيش؟ لبتون. كلما استمر الكيس الشاهي بهذه الصورة وأنا أحركه بهذه الطريقة حرقني، كل ما أحركه بهذا إيش يصير في لون الشاهي؟ يصير غامق، صح ولا لا؟ وعاد حسب ذوقك وحسب مزاجك أنك تبغى لك شاهي ثقيل ولا شاهي خفيف. كل ما حركت أكثر كل صار فيه. اللي يبغى يربي على القيم يا أخوان يتعلم كيف يستخدم اللبتون. القيم ما هي فرشة تحط اللون ويطلع لك، القيم غطس وغمس لين يطلع اللون. فلا أحد يحط في باله أنه بيغرس القيم في ليلة، ولا بيغرسها في يوم، ولا بكلمتين يقولها لولده ولا لأخوه ولا لطالب عنده، واليوم الثاني وإذا به يقول إيش؟ سمعنا وأطعنا. القيم تحتاج إلى وقت حتى تتعمق. طيب سؤال، الآن انتهيت أنا تقريبا من عمل الشاي بهذا اللون. عندي كاسة ثانية فيها أيضا، هذه مرة ما تمسك، اعطونا منديل ولا اعطونا. الله يبيض وجهك، يعطيك العافية. هذه فيها ماء، بستخدم نفس الكيس. تتوقعون وش يفرق عن هذاك؟ يعني مهما جلست أحرك اللبتون أو الشاهي وأغمس هنا، في الأخير مهما حاولت إيش يختلف عن الكاس الثاني؟ ما راح يكون بنفس إيش؟ نفس الطاقة. هذا الشاي يا أخوان شربوه الحريم قبلكم في العصر، وهذا بتشربونه أنتم. أنا كنت مع الحريم من الساعة 5 لين الساعة المغرب، ولا في ولا ورش ولا أنشطة، ما غير كلام من الساعة 5 لين الساعة 7، ساعتين اللي بقي فيه هذا. فلذلك ساعدوني بالمداخلات والمشاركة وتنفيذ الأنشطة، جزاكم الله خير. طيب بنرجع للفنجان اللي بعد نبغاه نشتغل عليه شغل واجد. الشاي ذا يا أحبابي، القيم مصطلح وكمسمى ما جاء إلا من تالي، من الأخير فترة قريبة لما جاتنا كثير من البرامج الإدارية وصاروا يركزون على أداء العاملين والرسالة والرؤية وقيم العاملين، وصار سمعنا عن شيء اسمه قيم ما قيم، فرجع أصلها اللغوي صحيح، لها أصل في اللغة، فلذلك انتشرت بسرعة. وإلا في الحقيقة احنا إذا قلنا في مجتمعنا احنا اتفقنا على الدستور، هيطالعوا فيني يغلق، لا أوصل ارجعوا لي، خلكم معي، اتفقنا على طول، ترى ما هو ملك الموت اللي يعدي. فاحنا ايش كنت اقول؟ لا اله الا الله وحده لا شريك له. اي نعم. فمصطلح القيم ما كان حادث يعني، لكن مفهومه ومعناه موجود قديم. فاذا قالوا الناس القيم يذهب الذهن الى ايش دائما؟ نريد ان نرجع الى قيمنا، نريد ان نربي على قيمنا، يعني الاخلاق، صح ولا لا؟ هذه هي القيم، مضبوط. لكن بما ان المصطلح بيستخدم فلا بد ناخذ بعض ابعاده حتى نتصوره، لانه في الاستخدام السلوكي له معنى اخر. بس بيقول واحد سؤال يخطر في بال كل واحد، يقول يا أخي، قال وين إذنك يا فلان؟ قال هذه إذني. وش نعمل كذا ونخطط كذا ونركب كذا وسووا كذا وسووا كذا، وتربينا مع شيباننا ومع عجائزنا ومع أمهاتنا والله ما يعرفون من هذا الكلام شيء، وش طلعنا ما شاء الله تبارك الله كل واحد فيكم مربي بذاته. ليش هذا الكلام كله؟ أقول يا أخوان، كان النبي عليه الصلاة والسلام يقرأ القرآن، صلوا عليه، ويتلوه، الصحابة يسمعون، ثم يذهبون فيتلونه على أهلهم
زوجاتهم وبينهم ويتدارسون، يقرؤون كما سمعوا. الأداء الصوتي الذي يؤدي به الصحابة كالأداء الصوتي الذي يؤدي به من؟ النبي عليه الصلاة والسلام، مع اختلاف الأصوات الصوت هذا، لكن الأداء واحد. ثم جاء بعدهم جيل يؤدون مثل ما يؤدي الصحابة، يقرؤون القرآن كما يقرأ الصحابة. ثم جاءت أجيال ما يؤدون بنفس الأداء الصوتي، صارت القراءة وش فيها؟ فيها لحن، مختلفة، فيها لحن، مدود في غير مكانها، وقفات في غير مكانها، مخارج حروف تخرج بغير طريقتها الصحيحة. ماذا صنع العلماء في هذه الحالة؟ ذهبوا يستقرؤون القرآن وكيفية أداءه، وينظرون في المتشابهات ويطلعون منها قانون. فرأوا هذا النوع من المد يمد بهذه الدرجة، وفي هذه الأماكن علامته وسببه الهمزة، وهذا سببه السكون، وهذا كذا، فطلعوا قواعد التجويد والقراءات وكذا. الحين كلية كامل اسمها كلية، أو قسم كامل في كلية القرآن اسمه قسم إيش؟ القراءات، ولا لا؟ يرسبون فيه الطلاب ولا ما يرسبون؟ ليش سووا هذا كله؟ ما سووه عشان يتعبوا خلق الله، عشان يعلمونا كيف نرجع للأداء الصوتي اللي كان في زمن النبي عليه الصلاة والسلام، عشان نقرأ زي ما قرأوا. تعال عند العقيدة، يأتي النص الشرعي، يفهمون، يعتقدون، يعيشون، رضوان الله عليه. جاءت أجيال فهمت النصوص فهما خاطئا، ففزع العلماء إلى تتبع النصوص وإخراج الأدلة منها حتى يبينون هذه الإرادة نوعين، إرادة كونية وإرادة شرعية، وهذا كذا، وهذا الإيمان والإسلام، ومتى يكون إيمان ومتى يكون إسلام، ومتى يكون كل منهما يعبر عن الآخر. هذه التقسيمات ما كان لنا بها حاجة، ولكن لما أصبح لا نستطيع أن نعيش الجو والمعتقد اللي في زمن النبي عليه الصلاة والسلام، جاءت هذه الأدلة والقوانين والإجراءات تساعدنا على أن نرجع إلى ذلك الأداء الصوتي من متى؟ من جديد. يأتي الطبيب اللي كان يعالج كذا بالفطرة، جاء من بعد انه بنعالج زيك، فلا بد يأخذون الحكم اللي عنده والكلام اللي يقوله والتوجيهات ويكتبونها في كتاب، واصبحت كتب ايش؟ كتب الطب، عشان تنتقل الخبرة. موضوع القيم نفس الطريق. كان الواحد يعيش مع أولاده طوال الوقت، فيسمعونه ويشاهدونه ويعيشون معه. فمهنة الأب نفس مهنة الولد، نجار ابنه نجار، وابن الحداد حداد، والمزارع مزارع، وابن الوز كما يقولون ايش؟ عوام. فهو عايش معه، وبالتالي ما يحتاج إلى إجراءات عشان يعلم، فهو يتعلم ويرى ويشاهد ويعمل. لما صرنا بعيدين، فمهنتك قد تكون في مسافة مكان، وأولادك يعيشون في مكان آخر أو يدرسون في مكان آخر ومن معك، وبالتالي عشان تنتقل القيم من عندهم إلى هؤلاء. وكثرت التحديات، ما كان في عندهم تحديات كثيرة زينا، كثرت التحديات والمغريات، أصبحنا محتاجين أن وقفوا تعالوا نأخذ القرآن، كيف عالج القرآن هذه القضية، طلعوا منها قاعدة نعلم بها الناس، تعالوا هات النص الشرعي الآخر، هات الحديث، ماذا في هذا الحديث من فوائد ومن تطبيقات إجرائية تنفعنا في تربية طلابنا في المراحل الفلانية. طيب المسألة الفلانية كيف نعالجها؟ ماذا قال عنها القرآن؟ كيف نظر إليها؟ كيف عالجها؟ ماذا قدم فيها؟ يعني أين وضعها القرآن؟ كيف ميزها؟ كيف قدم الطرح؟ فظهرت بعد ذلك هذه القضايا اللي يدرسون القرآن ويخرجون أساليب القرآن في التربية، أساليب الوحي في تربية الناس، ومن ضمنها أساليب القرآن وطرقه في غرس القيم والأخلاق والمعاني في قلوب الناس. ولهذا احنا محتاجين لهذه التقسيمات. ما هي القيم؟ احنا قلت قبل شوي ان القيم الأخلاق، وهذا صحيح، لكن خلينا ناخذ معنى ثاني. كان في واحد عنده جرة من الفخار قيمتها 15 ريال، يشرب فيها الماء، إذا غلقت عبوها ويحطها في مشربية في البيت، مكان كذا أو مكان يشرب منها كل يوم. يوم من الأيام جاء واحد من الأولاد وحب يمارس هواياته في التفحيط داخل البيت، فراح وجاء في الأسياب، وأثناء يأخذ اللفة اختلف عليه التوازن، فطاح بيتمسك، ما لقى غير الجرة وتمسك فيها، وطاحوا وياها وتكسرت، سيراميك وبلاط، تكسرت الجرة. جاءت الأم والجرة مكبوبة الماء وجرة مكسرة، طبعا ما ترضى بهذا، لكن المسألة كلها ايش؟ كم يا اخوان؟ 15 ريال، والولد ما صار شيء الحمد لله، والسيراميك الآن حل المشكلة، نشف وانتهى الموضوع. أي تنظف وتشيل هذا وتعاتب الولد، الله يمشط على مالك، لو قزازة، لو طاحت على وجهك، لو صابك كذا، لو صار كذا. طيب أثناء هذا الكلام يا أخوان، ذكركم بالدستور اللي اتفقنا عليه، أثناء هذا الكلام دخل الأب،
جاءوا الجرة مكسرة، وجاهم يجمعون أشلاء هذه الجرة التي في وضع يعني إنساني مزري. تأثر وتغير وجهه وبدأ يعاتب ويلوم، يعاتب الأم، يعاتب البيت كله، بحث عن المجرم. المجرم دوروا عليه، آمر باعتقاله على أي حال، حيا وميتا، وين؟ كان الشغل كلها جرة بحال، ولا تفجع الولد تاخذ عقله الحين عشان جرب 15 ريال. قال ليته ما يبقى من عقله شيء، من قال لي يكسر الجرة؟ قامت الدنيا ولم تقعد. طبعا أخفى الولد وتواطوا على إخفائه وشاركوا معه. المهم شافهم ما هم معه، راح وجلس لحاله، ما يكلم أحد، ما يسولف، ما جاه النوم زي الناس، مرة يخاصم ومرة يبكي. بخلاصة الكلام أنه استجاب استجابة غير طبيعية، ورد الفعل كان غير متوقع. يوم هدوا البيت ورقدوا كلهم، وجاء فنصل الحوارات. قالت أم العيال الحين أنا ما عاد همني الجرة ولا همني أنت. وش فيك؟ وش فيك أنت الحين؟ أنت مريض، صار لك شيء؟ قال ما فيني شيء عشان الجرة. قالت والله الولد صدم بالسيارة قبل شهرين، ما قلت لي شيء، ويا ما صار في حياتنا من أشياء فقدناها ما صار إلا هذه. قال أنت ما تعرفين الجرة هذه ماذا تعني لي؟ أعيد السؤال، ماذا تعني لي؟ ما قيمتها عندي؟ قيمتها عندي غير قيمتها عندكم. قالت شو قيمتها عندك؟ قال هذه الجرة وصتني فيها أمي اشتريها لها، وجبتها وكنت أسقيها منها، وآخر أيام حياتها ما كانت تبغى تشرب إلا فيها، وتوفيت رحمة الله عليها وأنا أسقيها من هذه الجرة، فما بقي شيء يذكرني بأمي اللي هي الحين كسرتموه. طبعا بدأ يشرح بعض الأحوال وكيف شراها وكيف وصته أمه، ودخلت الزوجة معه في الجو، وشوي والزوجة تبكي. وجاء الأولاد وش فيكم؟ قاموا يعيدوا لهم السالفة، ولا البيت كلهم يبكوا. وشوي لو المجرم يوم جاي يسلم على رجوله، أنا أستغفر من هذا الجرم العظيم اللي ارتكبته. وش اللي حصل يا إخوان؟ جرة قيمتها 15 ريال. هذا الجرة، وهذا أنا بيني وبين الجرة مجموعة من المعاني تجعل الجرة عندي تسوى ملايين. أولادي بينهم وبين الجرة مجموعة من المعاني تجعل الجرة ما تسوى عندهم غير 15 ريال. وزوجتي ما تساوي عندها الجرة إلا قضية إنها لأبوكم وإنتها تخدمني، فيعني تسوى شيء، لكن ما هي زي الأولاد، أحسن من الأولاد وأقل مني. لما تكلمت مع أولادي والمعنى اللي بيني وبين الجرة نقلته إلى الزوجة، صارت قيمة الجرة عندها زي قيمتها عندي ولا لا؟ أو قريبة منها. ولما سمعوا أولادي الكلام اللي قاعد أقوله عن هذه الجرة واندمجوا فيه وعاشوه معي، صارت الجرة تمثل لهم نفس المعنى، فبادروا جميعا إلى جمع الستات، وقالوا نشوف له واحد فنان فلبيني ولا عامل يجمعها، وصاروا يجمعونها وحطوها كتحفة. الآن ما عاد يحطوا فيها ماء، حطوها كتحفة، وإذا جاهم ضيوف الأولاد بانفسهم يروحون يقفلون على الجرة هذه لا أحد يكسرها. القيم ليست الأشياء، الجرة ما هي قيمة، القيمة هي المعاني التي بيننا وبين الأشياء. القيمة هي المعاني التي نخلعها على الأشياء، هي المعاني التي نحتفظ بها في نفوسنا تجاه الأشياء. القيم ليست الأشياء، بل هي المعاني التي بيننا وبين الأشياء، أو المعاني التي نخلعها على الأشياء، أو المعاني التي تربطنا بتلك الأشياء. طيب، شاب موجود في السوق من أجل إنشاء علاقات محرمة، وش يعني له رجل الهيئة؟ واحد مثلكم عنده شغل ولا هو فاضي يقعد معنا في السوق، يحطهم قلبه قلقان وزحمة وناس وعالم، وشاف رجل الهيئة رايح جاي في السوق. وش يعني لك وجود رجل الهيئة الآن؟ الأمان، صح ولا لا؟ رجل الهيئة هو نفسه. المعنى اللي بين رجل الهيئة وبينك يجعل رجل الهيئة له قيمة عندك. المعنى اللي بين ذلك الشاب وبين رجل الهيئة ورجل الأمن وغيره يجعل رجل ليس له قيمة. القيمة ليست الأشخاص، إنما القيمة هي المعاني التي بيننا وبين الأشخاص. فما في قيمة اسمها المدرس، قيمة الأستاذ، قيمة المعلم، ولا في شيء اسمه قيمة المصحف، ولا شيء اسمه قيمة الأب، وإنما في معاني بيننا وبين الأب تجعل للأب قيمة، معاني بيننا وبين المصحف تجعل للمصحف قيمة، معاني بيننا وبين الجيران تجعل للجيران قيمة. طيب، وش يعني لك الانضباط وانت مدير؟
الانضباط في الدوام ايش يعني لك؟ لا تعلمني ايش يعني لك الآن، بس فكر في ذهنك ايش يعني لك. وش يعني للشخص اللي عنده مكتب عقار وعنده حوش غنم والصيفية جاية وفيه شغل وعنده أسهم وده يتابعها، وش يعني له الانضباط والدوام والخروج وتوقيع الخروج، خاصة إذا كان بصمة، يعني له قيد، صح ولا لا؟ وتعقيد. الدوام هو الدوام والنظام هو النظام، لكن معناه عند هذا غير معناه عند هذا. القيمة ليست المفاهيم، القيمة ليست المواضيع، القيمة معانيها. ماذا تعني لك؟ إذن باختصار شديد، القيم حسية ولا معنوية؟ معنوية. من يشعر؟ أنت تحملها وأنت تحس فيها. كلما زاد إدراكك زادت قيمك، وإذا قل إدراكك قلت ماذا؟ قلت القيم. حد يقدر يعرف لي القيم يا أخوان من السواليف هذه؟ تفضل. المعاني التي تربط بين الإنسان وبين الأشياء والأشخاص والمواضيع والقضايا وما حول. ماشي، تعريف ثاني. لما قلت تعريف ثاني معتل ولا لي خطأ، لكن قد يكون في صياغة مختلفة، قد يكون في الأشياء، فهم الأشياء. إذن هي رصيد معنوي تفهم به الأشياء. إذن القيمة شيء معنوي، صح ولا لا؟ القيمة شيء معنوي. الوفاء وش هو يا أخوان؟ الأمانة وش؟ العدل وش هو؟ كلها أشياء معنوية ولا لا؟ تؤمن بها، مفاهيم تؤمن بها. إذن هذه القيم وتعريفها. القيم لها تعريفات كثيرة في كتب القيم، ما تغلق، لكن باختصار إما تعريفات تتعامل مع القيم من خلال مؤشر الفعل والأنشطة وماذا يفعل الإنسان، أو تعريفات تتعامل من خلال الاهتمامات والاتجاهات، أو تعريفات تتعامل مع القيم من خلال مؤشري الاتجاه والأنشطة. شوفوا في اليمين القيم معيار يقول لك شو الصح وشو الغلط، معيار يحكم السلوك. أو القيم غاية نسعى إلى تحقيقها، غاية معنوية كالحرية والاجتماع والاتحاد والنصر، وهي مثل تجد النفوس راحتها في تحقيقها. هي أشياء مثالية، الناس يرتاحون عندما يحققونها، يشعرون بالراحة عندما تنتشر الفضيلة، والراحة عندما ينتشر العدل والأمان والصدق. هي معاني تبرر لنا السلوك وتقف وراءه. أعطوني أمثلة على القيم يا شباب، أعطوني أمثلة على القيم. من اللي قال؟ الوفاء. هات مثال ثاني. الأمانة. نعم يا شيخ، ارفع صوتك. الإنجاز. ايش كمان؟ طيب سؤال يا اخوان. لا اله الا الله وحده لا شريك له. السلامة قيمة؟ هي ركزوا معي شوي. هذه اللي هنا ما يختلف عليها البشر، الأصل في البشر ما يختلفون عليها. مثال، ما في أحد في الدنيا يقدر يرفع يده يقول يا أخوان طفشنا من العدل، نريد أن ندعو إلى الظلم، نبغى نسوي حملات للدعوة إلى الظلم. الناس يظلمون لكنهم لا يحبون الظلم ولا يدعون إلى الظلم ولا يريدون أن يرون الظلم. الحرامية يسوون عصابة يسرقون بيت، ظلم ولا عدل؟ ظلم. إذا جاء يقسمون بيش؟ وإذا اختلفوا وخالفوا قانون العدل قسم المدير حقهم تقسيمة ما هي عادلة، واحد ما تعب وأعطى زيادة، شو يقولون؟ بأي حق بأي حق تعطيه؟ أنا تعبت أكثر منه. سبحان الله. إذن لا يوجد إنسان يستطيع أن يلغي القيم من نفسه تماما، لأنه لو لغاها حياته ما تستقيم. حتى فرعون من أكبر دعاة القيم في نظر نفسه، وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. لازم نقتله. طيب نفوس الناس ما تقبل القتل، قال هذا إصلاح، هذا منع للفساد،
يا سلام عليك يا فرعون، مزعجك موضوع الفساد، مشغلك، مسهرك. رأيتم؟ لماذا يستخدم هذا الشعار؟ لأن نفوس الناس تقبله ولا ما تقبله؟ إذا كل واحد منا عنده تطبيق في داخله، تطبيق اسمه العدل. إذا شاف أي ملف من ملفات العدل يفهمه بسرعة، يقدر يقراه، يقدر يتجاوب معه. ولهذا التطبيق الموجود عندك يتعامل معك الفضلاء، يتعاملون معك وفق هذا التطبيق، وفق العدل، لأنك تحب العدل. وكذلك المرتزقة والأفاكون يستغلون هذا الشعور فيك وهو العدل، ويرفعون هذا الشعار ليمرروا عليك ما شاءوا من القيم المخفية التي لا تظهر. فلا يوجد إنسان، إذا نقدر نقول على هذا النوع من القيم اللي في اليمين هذا، نقدر نقول عليه أن مثل برنامج الويندوز في الحاسب الآلي، مع كل واحد موجود، فلا أحد يستغني عنه، سواء يطبقها أو ما يطبقها، يعيشها أو ما يعيش، البرنامج موجود. ليش؟ لأن لا تستقيم حياة الناس إلا به، بدون لا يمكن حياة تستقيم بدون أمانة. بل اللي عند عصابات التسول هذه وش يعلمون الولد اللي يحطونه قدام باب الحرم يشحذ، ما فيه كود يسجل عليه ولا في متابعة، ما في شيء، يقدر ياخذ 5 ريال ويدس ريال ويعطيك 4. هناك لما يجي يدربونهم على ايش يعلمونهم؟ الأمانة، والشغل من أولها إلى آخرها كلها نصب واحتيال. لأنه يعلم أنه لا يستقيم أمره، لا يمكن يستقيم إلا بالقيم. إذا كان أمر الباطل يا أخوان لابد أن يأخذوا نسبة من القيم عشان تمشي أموره. ما بالك بمن يريد أن يبني مجتمع فضيلة؟ هل يمكن يبنيه بعيدا عن القيم؟ لا يمكن يبنيه بعيدا عن القيم. وبالتالي من سمات القيم هذه اللي هنا مكتوبة أنها تجد قبول لدى الناس، ولذلك هي غائية وهي مثل موجودة عند الجميع يتفقون عليها. لما كان يسوق الصحابة للإسلام في أوائل عصر الإسلام مثل جعفر بن أبي طالب، يذهبون أول ما يعرضون في الإسلام يعرضون ماذا؟ الأخلاق، يدعون إلى مكارم الأخلاق. ليش؟ لأنها تجد صدى في نفوس الناس، لأنها مقبولة. هذا لماذا أقول هذا الكلام؟ عشان تطمئن وترتاح أنك إذا بغيت تربي عيالك على القيم ترك تربيهم على شيء هم مخلوقين عليه أصلا، مخلوقين عليه. ولذلك حتى لو خالفك هو من داخله غير مرتاح. عجبني مثال قاله واحد، ولذلك أنا يريحكم كل من يعمل في الدعوة والتربية يخليك ترتاح. قال لي واحد، يقول واحد علموه السيارة لكن ما علموه إلا الريوس. قال والله علموه الريوس، معشق الريوس، قال هذا لا تحرك، تراك لو حركت التعشيق السيارة بتبق فيك. هو من حرصه راح ربطه بحبل وحط له شطرطون عشان لا أحد يركب معه ويحط، وطول حياته وهو ما غير يمشي كذا، يروح السوق ويروح كله. أنا بسألكم كيف صوت الماكينة وهي ماشية بالريوس؟ كيف صوتها؟ تحن، مقاومة، معاناة. وإذا بغى يسرع حالة. جاء واحد قال ضحكوا عليك، قال شو؟ قال فك الريوس. قال لا دخيلك. قال أقول لك فك الريوس، والله ما يجيك خلاف. فك الريوس، حط السيارة قدام، انطلقت السيارة، مشت شوي زاد الصوت، حطها في الثاني في الثالث، ولا السيارة. الله يا شيخ يريحك مثل ما ريحتني. ترى اللي يعصى الله ماشي بالريوس ويروح ويجي، هو عكس الفطرة. مجرد ما يجي أحد يوريه الفطرة يرتاح ويمشي قدام. فلا تتعب في الدعوة، لا تشيل هم. هذا القيم كم تعشيق عندنا؟ 1 2 3 4 5 6، فيه كثير، يمكن 40 تعشيق كلها قدام، لكن تعكسها تمشي ورا، تمشي في معاناة. ولذلك أولادك وأسرتك ترى كنت تنصحهم، ترك تأخذهم إلى الاتجاه الذي هم يريدونه ويحبونه، ولكن في أمور نناقشها بعدين يمكن بكرة تمنع تطبيق هذا القيم. واحد يا أخوان حضر عند ومسؤول زعلان وما يبغى أحد يكلمه، وقام المسؤول هذا ومتنفذ وصاحب سلطة ويقدر ينفذ اللي يقوله، وقام يتكلم عن الموجودين في الاجتماع، وكان معهم واحد في الاجتماع جايبينه عشان هو يتكلم بالنيابة عنه. قام يتكلم أنتم وأنتم وأنتم، ترى اللي بيسوي ترى بفعل به، ويطلعوا في أخويهم هذا تكلم دافع عنا، قول شيء. كل ما كلموه قال اصبر، كل ما كلموه لين غلق وقت الاجتماع قال خلاص اخرجوا، انتهى الاجتماع. يطلع ابن حلال، وش بك ساكت؟ السكوت سلوك ولا لا يا اخوان؟ انا الان سلوكي الان ساكت، سلوكي الان اتكلم، وش بك ساكت؟ قال والله ابغى ايش؟ ابغى السلامة. هذا السلوك
له معنى. وش يعني لك السكوت؟ جاوبوا. وش تعني لك الجرة؟ وش يعني لك الأستاذ؟ وش يعني لك رجل الهيئة؟ وش يعني لك السكوت؟ جاوبوا. السلامة. السلامة تعتبر قيمة آنية، يعني الآن، مؤقتة، إن بغيت تسميها حالية، موقفية. هذه قيمة الآن تخص أي سلوك. سلوك السكوت في هذه اللحظة تسمى قيمة سلوكية. خوينا طلع، يوم طلعوا ركبوا فين؟ ركبوا مع واحد يبغى يوديهم فين؟ يبغى يوديهم المطار. فقال لك تعرفون الطريق للمطار؟ أنا والله ما أعرف، أوديكم بس ما أعرف الطريق. قال واحد من الموجودين أنا أعرف الطريق، وقام يشرح له الطريق. خوينا هذا اللي كان ساكت يعرف الطريق بس ما تكلم، يعرف الطريق بس شاف هذاك يشرح، شافه يشرح شرح غلط، يسكت ولا يتكلم؟ يتكلم. قال ابن حلال وين رايحين انتم؟ غلط الطريق هذا. قال توك تتكلم الحين؟ قال وش يعني لك السكوت؟ قال السكوت يعني تفوتني الطيارة. تفوتني الطيارة يعني إدراك الرحلة. إدراك الرحلة في حد ذاتها قيمة؟ ما هي بقيمة، لكن الآن تعمل عمل القيمة ليس سلوك، السلوك الكلام. أنا أتكلم لأني أريد أن أحقق معنى. وش يعني لك الكلام؟ يعني لي أني ما نمشي غلط، نمشي صح. يعني لي ندرك الطيارة. يعني لي الكلام السلامة. يمكن لو تكلمت ينقذنا، هذا بيصدم فينا. تكلمت قلت انتبه. إذن عندنا نوعين من القيم، قيم أخلاقية وتكلمنا عنها قبل شوي. القيم الثانية وش نوعها؟ سلوكية. وش تختلف الأخلاقية عن السلوكية؟ سلوكية ايش؟ متغيرة ومرتبطة بايش؟ بالسلوك. القيم الأخلاقية ثابتة تحكم كل شيء. طيب ما علاقة القيم السلوكية بالأخلاقية؟ الآن هذا الإنسان الذي الآن يبغى السلامة وسكت، هذا سلوك وهذه قيمة سلوكية. لماذا سكت؟ يبغى ايش؟ يبغى السلام. هذه قيمة سلوكية. القيم السلوكية تتأثر بالقيم الأخلاقية. فلو أن هذا الإنسان سكت ويستمع إلى هذا المسؤول ويسب شخص ويتهمه ظلما، وهذا الشخص المتهم ظلما من الأمانة أن نبين أنه مظلوم، من الأمانة يسكت ولا يتكلم؟ الآن يتكلم. ألغى موضوع السلامة. بيش ألغاه؟ بقيمة أعلى منها، قيمة إيش؟ أخلاقية. أو ألغى موضوع السلامة بالوفاء، قال أنا في نفسي وفاء لهذا الإنسان، يوم من الأيام دافع عني لابد أدافع عنه. وبالتالي تتدخل القيم الأخلاقية فتحكم القيم إيش؟ تحكم القيم السلوكية، لأنها أعلى وأعمق. نحن نربي على أي واحدة؟ على الأخلاقية ولا على السلوكية؟ نربي على الأخلاقية. طب السلوكية إيش دخلنا فيها؟ طيب نفهمها، لأنها تخلينا نفهم الناس ونفهم كيف يفكرون وماذا يريدون، ونعرف أن القيم التي تفرز السلوك وش هي عشان نحاول نطفئها. أعطيك مثال، ركزوا معي شوي، طولت عليكم في الشرح، المفروض أعطيكم نشاط. ولكن قلت لكم الدورة فيها قطع غيار كثيرة فكيناها، شلنا البلف وشلنا طفينا المكيف وخلطنا الماطور، كل شيء يعني غيرنا أشياء كثير. واحد عنده ثلاجة في البيت وقال للأولاد لا أحد يفتح الثلاجة. والله يا واحد يفتح الثلاجة بدون ما يستأذن إحنا نسمح لك تفتح ولا لا؟ قال لا. طيب. الثاني جاره برضه حتى هو يمارس نفس السلوك هو شواء المنع، لا أحد يفتح الثلاجة، وحاط لوحة ممنوع فتح الثلاجة إلا بعد الاستئذان من الأب، فإن لم يكن موجودا فمن الأم، فإن لم تكن موجودة فمن فلان، بالترتيب يعني الشغلة فيها ترتيب.
والثالث هناك نفس الشيء، جمع أولاده قال شايفين الثلاجة هذه والله واحد يفتحها لقى الصيد. الأولاد كلهم ما يفتحون الثلاجة. تتوقعون الأول ما يبغى يفتحون الثلاجة ليش؟ احتمال يعني ايش؟ يا اخوان ما يبغى يخلصون الأشياء اللي في الثلاجة خوفا على ما في الثلاجة. واضح الآن؟ الثاني تتوقعون ليش؟ مثلا خايف على الثلاجة نفسها لا تتلف، تفتح وتقفل تفتح وتقفل قاعد تقفل يدخل على الباب. ما باب سيارة ذا تصك بقوة شوي صك. خوفا على الثلاجة. الثالث يخاف من الكهرب، يخاف من الأدوية اللي فيها إذا كان فيها دواء، يخاف من بعض الأطعمة الباردة، يخاف على من ذا الحين؟ على الأولاد. عندنا ثلاثة تبريرات. الأول يمنع خوفا على الثلاجة، والثاني خوفا على ما في الثلاجة، والثالث خوفا على الأولاد. اللي خايف على الثلاجة لا تخرب إذا راح شقة مفروشة يمنع؟ ما يمنع. ليش؟ لأن المعنى الذي وراء السلوك اختفى. وش المعنى اللي كان وراء المنع؟ الخوف على الثلاجة، راح المعنى. إذا ذهب المعنى يذهب إيش؟ السلوك الذي يستمد منه القوة. قلعت الجذر تموت الشجرة. الذي يمنع الأولاد من فتح الثلاجة خوفا عليهم إذا كبروا صاروا 16 17 سنة ما عاد يمنع، لأن المانع ذهب، لأن المبرر، لأن المعنى والذي وراء السلوك اختفى، فأصبح السلوك ما هو محمي بالقيمة. السلوك اللي ما هو محمي يختفي. الثالث الذي يمنعهم خوفا على ما في الثلاجة، إذا راح عند أخوه يزورون زيارة صلة رحم، خلي لي يوم 25 يعرف جاب ذبيحة وجاب أغراض وراح عند أخوه يزور صلة رحم، وراح له وشاف أولاده يفتحون ثلاجة عمهم، يقول لهم لا تفتحون يا أولادي ترى عمكم يفرح والله كأنكم يعني خذوا راحتكم. ليش؟ لأن المعنى كمثال يعني تأخذون كمثال إن شاء الله ما موجود. إذن المعنى زال. هذا الكلام مش معناه. معناته يا أخوان أن السلوك يوجد طالما أن هناك معنى يضخه. إذا أزيل المعنى يزال إيش؟ السلوك. إذا بغيت ربي اتجه لإزالة السلوكيات ولا لإزالة المعاني؟ أسهل. طبعا ننكر السلوك ونذهب إلى المعاني اللي وراء السلوك. ننكر التدخين ونذهب إلى المعاني اللي تخليه يدخن. ننكر الكبر ونذهب إلى المعاني اللي تخليه متكبر على الناس. ليش؟ ننكر الجفاء ذا الكلام ولكن نذهب إلى المعاني التي تدعو وتؤجج في داخله الجفاء وتخليه جافي في عبارته. ننكر العقوق ونذهب إلى المعاني التي تفسر له وتبرر له موضوع إيش؟ موضوع العقوق. وضحت الصورة يا أخوان ولا لم تتضح؟ الذي يذهب إلى متابعة السلوكيات يتعب ولا يجد شيئا. أعطيك مثال. جاءت العباءة زمان، أنا لا أحكم بحكم شرعي الآن رجاء، أنا لا أتكلم عن فتوى، رأيي في هذا الموضوع أحتفظ بنفسي، لكن أتكلم عن واقع، أحكي واقع، أقول صار وصار وصار وصار. لما تقول فلان انقتل أنت تأيد القتل؟ كنت تحكي واقع. كانت العباية من فوق لا أسفل شيء وفضفاضة ولا فيها لمعة ولا نقشة ولا شيء. شوي طلعت العباءة اللي على الكتف وصدرت فتوى عند الذين رأوا فيها أنها غير جائزة. أخذنا الفتوى نحن وزعناها ونشرناها وحطيناها في المساجد وحطيناها الناس. ما قعدنا شوي لين جاءت عباءة ثانية مخصرة جبنا فيها فتوى. جاء بعد فترة عباءة ستريتش، جت عباءة الخفاش، جت عباءة مدري ايش، جت عباءات بالأرقام ما عاد لها سامي، غلقت الأسامي. صارت بالأرقام، عباءة رقم كذا، عباءة رقم كذا، عباءة رقم كذا. يعني وش عند المفتي شغله غير يفتي في العباءات؟ هل هذا دوره؟ هو لابد أن يصدر الحكم إذا سئل، واضح، لكن متى تغلق؟ طيب وش المعاني التي وراء أن المرأة أي عباءة تأتي جديدة تلبسها؟ هو معنى الواحد أو معنيين. لو اتجهنا لبناء هذه المعاني ما نحتاج نقول لها هذا، مجرد أنها تعرف أنها ما تجوز خلاص، مجرد أنها تعرف أنها لا تستر خلاص، مجرد ما تعرف أنها لا تدل على العفاف، أنها لا إن ذلك أن يعرفن فلا يؤذين، أنها لا تدل على علامة العفاف وعلامة الستر، تتركها لأن عندها معاني تقول لها يصلح ولا يصلح. احنا قلنا في القيم فوق معيار ايش؟ يحكم السلوك. طيب القصات حقت الشعر كل يوم طالع لها بقص، متى تخليك القصات؟ نتبعها. لكن في شباب مهما يجي من قصات ما يسوون. تقول له ليش؟ يا أخي القصات هذه أنا أشوفها كذا، شفت كذا هذه
هي المعنى اللي يمنع من آلاف القصات اللي يسويه. الله يبيض وجه اللي علمه كذا، هذا اللي صار يقوله. وبعضهم يقول لك لا يا أخي أنا ما أحب ألبس اللباس هذا. قال ليش؟ قال يا أخي هذا اللباس يعتبر كذا، ما عندي جواب الآن، كذا كذا. شفت العبارة اللي قالها هي المعنى اللي قاعد يمسكه. لماذا لا نسلم أولادنا معاني؟ السؤال ثاني كذا أو أثير به الذهن. الله أنزل الدين يا إخوان ليبقى إلى يوم القيامة، ويعلم عز وجل أن سوف يأتي هذا العصر بتحدياته وبفتنه مغرياته وما فيه والله يا إخوان مما تشاهدون. ويعلم الله أن هذا الدين يصلح حتى في هذا الزمان. يعني معقول الله ما وضع في هذا الدين حل وعلاج لهذه الأشياء؟ جاوب. طيب العلاج دفن في الأرض ونكتشفه ولا موجود من أول ومكتوب؟ وش مكتوب؟ معاني، مكتوب معاني نتداولها بيننا. معاني تمنح الرجولة، معاني تمنح الأمانة، معاني تمنح في الإنسان المروءة، معاني تمنح في الإنسان الحياء، معاني تمنح في الإنسان الذل والتسليم لله عز وجل، فيقبل خيار الله عز وجل، يقبل ما عند الله. معاني تمنح في الإنسان التواضع. وبالتالي كل المشكلات اللي تجي هذه خلنا أجيبها بطريقة أكثر وضوحا. لو أننا سوينا مشروع توعوي، هذا الخيمة نفترض أنها تبنت مشروع تأسيس الأمانة في قلوب الناس، وانتشرت هذه الفكرة في المملكة كلها، وما بقي رجل في المملكة إلا وعنده الحد الأدنى من الأمانة، يعني فوق 50 كله في الأمان، كله فوق 50. وش بقي من مشكلات الناس السلوكية؟ أعطوني منكر ممكن تشوفه. ها؟ يتنافى مع الأمانة ولا يتفق معها؟ يتنافى. الأمانة ما تخليه كذا. ها؟ ما يبقى شيء. دين الله بسيط. يقول علي بن أبي طالب الدين نقطة، العلم نقطة كثره الجهال. أنا ما أحب اللي يجي يقول لي يا أخي إجراءات لا خفف شوي، أعطيني إجراءات للتخطيط للبناء. لكن لما يتكلم مع المربي والمتربي أعطاه أشياء محدودة وبسيطة استوعبها يعيش بها يفهم، بس كليات، بس معاني كبرى، معاني تربطها بالله، معاني ترفع بمستوى الأخلاق، ترفع بمستوى المروءة. تعرفون يا أخواني في بعض الأسر الآن في أوروبا لا زالت بناتهم إلى الآن تحافظ على عذريتها حتى تتزوج، وهذا موجود وليس مجازفا من عندي. وأعرف رجل يحكي لي قصة مثل هذه القصة حصلت معه هو. قد ذهبت إلى اليونان للفساد، قال كل مرة أسافر أبحث عن هذا الشر والبلاء ويصرفني الله عنه ما يتيسر لي، وأرجع أحكي حكايات عند أصحابي وأنا ما سويت شيء، ويقول ذاك أحتقر نفسي ما دريت أن الله يحميني. يقول أنا طفشت، ما عندهم لغة وأنا عندي لغة، ومع ذلك ما استطعت أتواصل في شيء. فقلت بروح سألت، قاعد تبحث في النت كتابات، فوجدتهم يثنون على نوعية من النساء في اليونان. يقول رحت تورطت وصلت اليونان. بيش تورط؟ قال لغتي ما هي يونانية، لغتي عربية وإنجليزي، هم لا يعرفون عربية ولا يعرفون إنجليزي. كيف أتفاهم الحين؟ أنا ما حصلت شيء وأنا أتكلم إنجليزي، الحين أبكم. قال فهداه الشيطان إلى أنه يروح معهد من معاهد اللغة، معهد اللغة الإنجليزية، يدرس فيها لغة إنجليزية وهو فاهم كل شيء، بس عشان يلقى ناس يتكلمون إنجليزي. باختصار يا إخوان، عندما وجد بعض الفتيات الموجودات في المعهد وأراد أن يبني معها بعض العلاقة، يرونها عادية العلاقة هم، لكن لما أراد يطور العلاقة إلى بعض الحركات الغير لائقة قد توقف. قال ليش؟ قالت أنا من أسرة كاثوليكية ولا ترضى أسرتنا منهجنا، ما نقبل هذا الأمر حتى الزواج. قل والله شفت نفسي زي الذباب، هذا الكاثوليكية تقول لي أنا كان هذا. إذن يا أخوان اللي أريد أقول هي معاني تبنى في الإنسان فيمتلك الحصانة. معاني ما بس لأولادنا حتى لنا. اللي يقصر في هذه المعاني ولا يبحث عنها ولا ينميها في نفسه يا إخوان ترى يعرض نفسه لخطر كبير. ما عنده حصان، ما عنده حصان، يقعد يتبع لي تفاصيل قصيرة، تفاصيل. شجرة تبغى تشيلها تمسكها من وين؟ شجرة قدام الباب كبرها ارتفاعها 2 متر وعرضها يمكن 1.5 متر وخفيفة، يعني تبغى تشيلها أنتم واحد، من فين تمسكونها؟ من جذعها، صح ولا لا؟ ما تروح تلم الأغصان وتمسكها. إذا تجي من عند القيم الكلية وتعطيها لأولادك حتى يصبح عندهم هذه حصان. أذن العشاء ولا ما أذن؟ لا سمعت أذانه. كم باقي على الأذان بتوقيت المنطقة؟ ها؟ أذن الآن. تخرجون تصلون؟ أيضا شكلي عدد وشكم شوية، خذوا لكم استراحة. ها؟
أنتم تتأخرون. طيب من ينذرني؟ أنا بمشي ترى، بدعس ما أدري عن شيء. عندك؟ بيض الله وجهك. واحد يا إخواني يعاني من عدم الاحترام في مكان، يحتقرونه، يهينونه، يعني باختصار شديد غير محترم، يعني في منطقة ما يرى أحد يحترمه فيها، يشعر بجوع. جوع لماذا؟ يجوع جائع ليش؟ للتقدير والاحترام، يسمونه جوع نفسي، حاجة نفسية. هذه الحاجات النفسية منها الحاجة إلى التقدير. طيب هذا الحاجة للتقدير تجعله جائع، يبغى يبحث عن التقدير، مباشرة تتحرك الدوافع. الدوافع تعطيك خيارات. دافع الآن أريد أن أجعل الناس يقدروني، يتدخل الذهن ويعطيك أفكار، يقول لك أنت الآن مندفع نحو التقدير، هيتفضل. الخيار الأول قال وش هو؟ قال اللي يقول لك كلمة رد عليه ب10. والخيار الثاني قال الخيار الثالث اللي يرشك بالماء رشه بالدم. قال الخيار الرابع، قال الخيار الرابع تدرس تتعلم تجيب شهادة. قال الخيار الخامس قال تحصل لك فلوس تشتغل ويصير عندك مال، واللي ما كان يدانيك يصير يسلم على رجولك. والخيار الخامس قال تطلب العلم الشرعي، تصير عالم من العلماء، يجل لك الأمراء والوزراء والناس والصغار والكبار. قالوا الخيار الرابع والخيار الخامس، يعطيك خيارات معقولة وغير منطقية وغير منطقية، صحيحة وغير صحيحة. تنطلق كل هذه الخيارات لتعمل في وقت واحد، كلها تنطلق. يجي حاجز القيم يستقبلها الفلتر. وش الخيار الأول؟ قال القهر والتعدي وظلم الناس. هذا لا يتفق مع الاستقامة، لأن عنده قيمة الاستقامة عميق. الاستقامة ترفض هذا الخيار وتمنعه من الداخل. جاء الخيار الثاني تحصيل المال، يتفق مع الاستقامة ولا يختلف؟ يتفق، ولكن بإيش؟ بشروط، فيسمح له ويراقب سلوكه في تحصيل المال. فإذا دخل في الحرام دخلت الاستقامة، قالت أنت غلطان، تؤذيه تزعجه من الداخل اللي هو الضمير يا أخوان. الاستقامة نفسها. الخيار الثالث طلب العلم، يتفق مع الاستقامة ولا يختلف؟ يتفق. ايش تراقب الاستقامة فيه؟ تراقب ايش في طلب العلم؟ الإخلاص والصدق والنية، وهكذا. إذن القيم وش موقعها في محركات السلوك؟ القيم ليست الحاجات ولا الدوافع ولا الأفكار الإبداعية. القيم هي الفلتر الذي يتحكم في هذه الأشياء، فيسمح لبعضها ويمنع بعضها ويهذب بعضها ويشجع البعض الآخر. إذن أنت لما تعطي إنسان ما القيم، هل ألغيت حاجاته؟ إنما ساعدت على أن يشبعها بطريق صحيح. فالقيم لا تجرد الإنسان من إنسانيته ولا تجعلك من أنت إنسان، تبقيك إنسان. الله ما خلق في الإنسان أي قوة لتعطل. افهموا هذه القاعدة، كل قوة خلقها الله في الإنسان يريد الله أن يراها تعمل. ما في شيء ينحط في السيارة ويقول لك هذا وضع في السيارة ممنوع استخدامه، ايش حطيته؟ لازم يشتغل، لا بد أن يعمل إذا كان الصانع رجل حكيم. الله عز وجل أحكم الحاكم، ما خلق في قوة إلا تعمل. حتى الشهوة يريد الله أن يراها تعمل، ولكن أيضا كما تعمل وضع لك القيم لتهذب عملها، لكن ما تلغيه. وجعل لك مباحا تأكل منه، وما ألغى حاجتك للطعام، بل ما ألغى حاجتك للتميز والكرامة والرفعة، وأتاح لك أمور كثيرة تبقيك في دائرة الاحترام والتميز. فلما شرع لك أحسن دين، ولما خاطبك بكلامه رفعك، قدرك، أكرمك. ولما أرسل لك الكلام هذا مع من؟ مع أفضل الملائكة، مع جبريل، وبلغ به من؟ أفضل البشر. ثم لما أعطاك في المصحف كرم المصحف، جعله لا يمسه إلا المطهرون، وجعله دستور يرجع إليه كل شيء وهو لا يرجع لشيء. شوف كيف رفعك. ولما جاء يريدك أن تتجه إلى مكان يصبح مرجع لك وملجأ لك، حرمه وعظمه وقدسه البيت، ما ربطك بشيء دنيء أبدا، حررك من كل شيء دنيء، كرمك، ما عطل فيك ولا قوة العلو، الرغبة في أن يكون الإنسان موجودا، مش فيك من القوة. أيضا حتى فيك غضب وقوة غضبية وتريد أن ترى
أتابك مكان، أعطاك الجهاد وأعطاك أن تقول الحق لا تخافي لومة لائم. إذا تعيش كل هذه القوى في مكانها وتغضب لله وتحب لله. تريد أن تحب، تريد يكون لك عاطفة تمارسها، جعل بينك وبينه من العلاقة من وجد لذتها ما عاد فيها لذة في الدنيا تساويها. كنت تعال كل، قال لا حق خير يا أخي تعال انبسط معنا وفي الله واضحك. قال أنتم تعالوا عندي، شايف عندي شيء ما شفته، أنتم تعالوا شوفوا اللي أنا فيه. من كلنا يا إخوان نقول للشباب اللي في الشوارع يعني ابتلاهم الله عز وجل بالمعاصي والمنكرات، تعالوا الخيمة والله فيها سعادة، صح ولا ما نقول كذا؟ احنا فيها سعادة وفيها بسطة، ترى ما احنا معقدين، ما قاعدين هنا عند حيط المبكى نبكي. ترى في ناس ثانيين غيرنا يقولون لنا احنا تعالوا عندنا هناك عند التسبيح والذكر وقيام الليل، ترى والله اننا مبسوطين واننا في سعادة، ترى ما احنا معقدين. وهم بعد في ناس هناك يقولون تعالوا. يا أحبة الكرام، ما خلق الله في الإنسان قوة إلا لتفعل، ولكن الشرع هداك إلى طريقة التفعيل الصحيح. نقف. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة. إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.